بدأ مشروع دستور لجميع السوريين من قبل المركز الأوروبي للدراسات الكردية في فبراير عام 2016. في ذلك الوقت استأنف المبعوث الأممي الخاص إلى سوريا ستيفان دي مستورا مباحثات السلام بين النظام والمعارضة السورية. المجلس الوطني الكردي كان يشكل حينها جزءا من قوى المعارضة، والذي تشكل من تحالف ضم عشرات الأحزاب الكردية. منذ عام 2013 كان المجلس الوطني الكردي في سوريا قد انضم إلى الائتلاف الوطني لقوى المعارضة والثورة السورية الائتلاف. وفي ديسمبر عام 2015 أصبح المجلس الوطني الكردي عضوا في هيئة التفاوض السورية في جنيف التي انبثقت عن مؤتمر الرياض. فكرة المشروع الذي دعمته كل من معهد العلاقات الخارجية إيفا ووزارة الخارجية الألمانية كانت تهدف إلى تقوية صوت المجلس الوطني الكردي داخل صفوف المعارضة السورية. كانت علاقات المجلس الوطني الكردي في سوريا مع الدبلوماسيات والدبلوماسيين والصحفيات والصحفيين ضعيفة. مكتب المجلس الوطني الكردي في جنيف والذي قمنا بتسييره مع لجنة العلاقات الخارجية للمجلس قدم دعما جيدا له لبناء تلك العلاقات. النظام كان لديه ما يكفي من الشخصيات السياسية التي تتمتع بخبرات في مجال التفاوض والإعلام، تلك التي لم تكن تتوفر لدى المجلس الوطني الكردي، حيث أنه لم يكن يستفيد كثيرا من الدعم المقدم للائتلاف، وذلك لأن مواقفه كانت تختلف عن موقف الأغلبية في الائتلاف. هذا النقص دفعنا باتجاه دعمه ولو بشكل جزئي على أقل تقدير. إضافة إلى كل ذلك، كان ينبغي دعم المجلس الوطني الكردي في تطوير مفاهيم وخطط سياسية من أجل مستقبل ديمقراطي لسوريا. في عام 2012 كان المجلس الوطني الكردي قد أقر الفيدرالية لسوريا. الورشة الأولى في يوليو عام 2016 بجنيف كانت تهدف إلى العمل على مشروع الفيدرالية بين المجلس الوطني الكردي وخبراء الفيدرالية مثل الخبير السياسي الدكتور زورن كايل وخبيرة الدستور الدكتورة إيفا ماريا بيلسا. نتيجة ورشة جنيف وما تلته من ورشات في أربيل في شهري سبتمبر وديسمبر عام 2016 تمخض عنها ورقة موقف توضح ميزات الهياكل اللامركزية والفيدرالية ومسودة دستور لمنطقة كردية في سوريا فيدرالية. في تلك الورقة نصت اللامركزية على ما يلي: المجلس الوطني الكردي يرى بأن اللامركزية السياسية ستساهم في استقرار الدولة والمجتمع في الدولة الهشة التي عانت من حرب أهلية. هكذا نماذج ملائمة وجذابة ليست فقط للأقليات الدينية أو الناطقين بلغات أخرى، وإنما أيضا للأكثرية في البلاد. تطوير وتطبيق نظام لامركزي مع وحدات مناطقية قوية سيدعم كذلك بناء هيكلية ديمقراطية ويقوي في ذات الوقت وحدة الدولة السورية. في النظام اللامركزي كما نراه نحن تكون الصلاحيات والمسؤوليات السياسية المالية والإدارية موزعة بشكل أو آخر بين المركز والإقليم. في النظام اللامركزي كما نراه نحن تكون الصلاحيات والمسؤوليات السياسية والمالية والإدارية موزعة بشكل أو آخر بين المركز والأقاليم. هكذا نظام يسمح للمجموعات السكانية أو للمناطق اتخاذ قرار ذاتي فيما يتعلق بمواضيع معينة بما يتوافق مع الدستور الوطني للبلاد. يتم ذلك عبر منح المناطق أو المحافظات قدرة حقيقية لاتخاذ القرارات في مجالات معينة بدل منحها فقط واجبات إدارية. وهكذا سيكون بالإمكان الأخذ بعين الاعتبار التنوع الديني واللغوي كما الخبرات الخاصة والاحتياجات التي تختلف عن تلك التي لدى الأكثرية. في المقابل فإن احترام خصوصية المكونات وفق هذا الشكل سيجعل ولاءهم للدولة الوطنية، وبالتالي النظام اللامركزي لديه القدرة على منع تكرار القمع أو الميل إلى الانفصال، والتي ليست حلا لأي طرف. من المهم توزيع الصلاحيات بشكل واضح، كما يجب تطوير آليات ناجعة للتنسيق والتعاون على مختلف المستويات الحكومية. وهكذا سيكون بالإمكان
منع حصول اضطرابات أو إقرار آليات غير فاعلة لصنع قرار، تطوير هياكل فعالة ومستديمة ليست فقط مسألة تحتاج إلى شهور طويلة، وإنما عملية معقدة تحتاج إلى إشراك كامل الشعب السوري بإخلاص فيها. في أبريل عام 2017 قرر المجلس الوطني الكردي عرض نتائج عمله على باقي المجموعات التي تتشكل منها المعارضة السورية. إلى جانب أعضاء المجلس الوطني الكردي، قمنا بدعوة العديد من ممثلي المعارضة السورية من الائتلاف وهيئة التفاوض السورية. في البداية تم تحذيرنا: إن تم استخدام مصطلح الفيدرالية فسوف تخرج المعارضة العربية من القاعة فورا. طبعا هذا لم يحدث، بقي الجميع. كان هناك انفتاح كبير على مناقشة هذا المشروع، ولكن بالتأكيد بعض المشاركين كانت لديهم شكوك وتحفظات حول المشروع. في الجانب الآخر كانت هناك نقاشات مفتوحة للغاية. حقيقة قادة كبار وقيادات معارضة واصلوا مشاركتهم في ورشتنا وأظهروا مدى اهتمامهم بالموضوع. في نهاية الورشة قال رياض سيف بأنه استفاد كثيرا من المناقشات وأنه تعلم الكثير حول الفيدرالية. خلال مسار الورشات غالبية الموجودين أعتبر أنه هي ملاحظة على الورشات من الذين لديهم قابلية في التغيير بالقبول بهذا المشروع في حال كان هو أمر واقع. الموضوع يتعلق صوريا بالاتفاقيات الدولية، بحيث أن ما تتفقه الدول الفاعلة على الأرض السورية يتبع له المعارضة السورية، ولكن حقيقة نحن نحتاج إلى توافق سوري. لا أعتقد أن هناك تغييرات جذرية في قبول هذه الفكرة، ولكن باعتبارها أنها سيناريو ب تم العمل عليه، لأنه تم العمل من بداية الثورة بوثائق المعارضة على مفهوم اللامركزية الإدارية. الآن تم العمل على المشروع الفيدرالي. في حال كان سيناريو ب، طبعا هو يعني استقطب النخبة من الموجودين وتحديدا مؤخرا من أعضاء اللجنة الدستورية، ولكن أعتقد أن هناك استيعاب لهذا المفهوم لكي أنا أقبل هذا الآخر وبما يطرحه حتى لا أكون إقصائي. هذا المفهوم تم بحال تشاركية جميلة بغض النظر عن الملاحظات والتوافقات السياسية. أسفرت النقاشات وعمل المجموعات بين المشاركين في ورشة العمل على توافق في الآراء تمت صياغتها في ورقة اسطنبول الأولى. أولاً، سوريا دولة ديمقراطية. ثانياً، سوريا تحترم وتحمي حقوق الإنسان المعترف بها دولياً. ثالثاً، سوريا دولة متعددة الأعراق واللغات والأديان، وتعترف بالتنوع السكاني وبجميع مكوناتها السكانية مع ضمان الحماية الدولية لجميع أقليات البلاد، وتحترم حقها في تقرير مصيرها الثقافي. رابعاً، سوريا تضمن حقوق المرأة ويضمن تمثيلها ومشاركتها في جميع مؤسسات الدولة السورية. خامساً، ضمان وحماية وحدة الأراضي السورية عبر المشاركة المتساوية لجميع المكونات في الدولة. علاوة على ذلك، توافقت بعض المجموعات فيما بينها على النقاط التالية. سادساً، سوريا تعترف وتحمي حقوق المكونات التالية في إدارتها نفسها بنفسها: السنة، العلويون، الكرد، الآشوريون، التركمان والدروز. هذه المكونات تقوم بممارسة حقوقها والصلاحيات الممنوحة لها عبر مؤسساتها الخاصة بها: البرلمانات، المجالس، الحكومات والمحاكم، والتي يتم إدارتها من قبل ممثلين شرعيين، شرعية الانتخابات. الأقاليم لها دساتيرها الخاصة بها والتي لا تتناقض مع دستور الدولة السورية. الأقاليم لها ميزانية خاصة بها. الموارد المالية للأقاليم يأتي جزء منها من الضرائب وجزء آخر من التحويلات المالية. سابعاً، المؤسسات الحكومية السورية تستند إلى مبدأ تقاسم الصلاحيات والموارد بين المستويات المركزية والإقليمية والمحلية. في هذا الصدد يتوجب اعتماد مبدأ اللامركزية الإدارية الموسع
التي يجب أن تنهي تاريخ النظام المركزي، ولكن أيضا في ذات الوقت يجب أن تبدد مخاوف وهواجس تفتت الدولة السورية. يجب إعادة ترسيم حدود المناطق، وينبغي هنا الأخذ بعين الاعتبار التركيبة الإثنية والدينية واللغوية للسكان. بعد ورشة العمل تواصل أعضاء المجموعات الآشورية والتركمانية مع المجلس الوطني الكردي والمركز الأوروبي لدراسات الكردية، واقترحوا تنظيم ورشة عمل خاصة وحصرية للأقليات للكرد والآشوريين والتركمان. حجتهم في ذلك هو أن لديهم مصالح مشتركة معينة يرغبون في مناقشتها سوية، بشكل خاص مناقشة وتعريف الحقوق التي لا يمكن إلغاؤها عبر تصويت 50%+1، بل تلك التي يجب تثبيتها في الدستور. بهذا الطلب بدأت المرحلة الثانية من المشروع بين شهري مايو عام 2017 وديسمبر عام 2018، وقيمت العديد من ورشات العمل التي تناقش فيها ممثلون وأفراد من الأقليات الإثنية والدينية واللغوية بين بعضهم، حيث تمخض عن ذلك العديد من الأوراق حول مبادئ الدستور. كانت ورقة اسطنبول الثانية في مايو عام 2017 قد نصت على 23 نقطة توافق وأدت إلى فكرة نظام الغرفتين. هذا ما نصت عليه النقطة 12. البرلمان السوري يتكون من غرفتين برلمانيتين، يتم تمثيل جميع المكونات السورية في الغرفة البرلمانية الأولى بما يتناسب مع قوة توزعهم الديمغرافية. يتم انتخابهم بشكل مباشر من الشعب، في حين يتم تمثيل جميع الأقاليم في الغرفة البرلمانية الثانية، ويتم ذلك عبر تمثيل متساو في عدد ممثلي كل إقليم فيه. الأقاليم هي التي تقوم بتحديد آلية تسمية ممثليها في الغرفة البرلمانية الثانية. آلية الاختيار في الأقاليم تضمن تمثيلا مناسبا لكل المكونات الإثنية والدينية واللغوية. المكون السرياني الآشوري والإيزيدي وبقية المكونات الصغيرة الموزعة في البلاد لها الحق في ممثل إضافي في الغرفة البرلمانية الثانية. القرارات المتعلقة باختصاصات الأقاليم تستوجب موافقة الغرفة البرلمانية الثانية. مشاريع القرارات التي تتعلق بشكل خاص بأحد الأقاليم تستوجب موافقة ذلك الإقليم. ورقة اسطنبول الثالثة الصادرة في نوفمبر عام 2017 تضمنت 31 مبدأ، وكانت المرة الأولى التي تقام فيها دراسة مكثفة لتكوين وتحديد مهام المحكمة الدستورية. سوريا لديها محكمة دستورية ترصد حقوق الإنسان وحقوق جميع المجموعات العرقية والدينية واللغوية، وتراقب توزيع السلطات والموارد، كما تقوم بحماية كل القيم الدستورية. يحدد الدستور عدد القضاة وفترة ولايتهم وشروط أهليتهم للترشح. يتم انتخاب القضاة والقاضيات من قبل المجلس التشريعي الثاني، الغرفة البرلمانية الثانية، بأغلبية الثلثين. يتم تحضير الانتخابات من قبل لجنة مستقلة. تقوم اللجنة بتلقي اقتراحات الرئيس والمجلس التشريعي الأول والمناطق، أي الولايات، الأقاليم، والمجموعات العرقية والدينية واللغوية، والأحزاب والمحاكم الدنيا. يجب التأكد عند تحضير الانتخابات وإجرائها من تمثيل جميع المناطق، أي الولايات والأقاليم المختلفة والمجموعات العرقية واللغوية والدينية بصورة متناسبة. يجب أن تكون كل من اللغات العربية، الكردية، التركمانية والسريانية هي اللغة الأم لواحد على الأقل من قضاة المحكمة الدستورية. عند عرض مسودة مشروع قانون أو أي مرسوم برلماني آخر، يمكن لربع أعضاء المجلس التشريعي الأول أو لربع أعضاء المجلس التشريعي الثاني أو للرئيس أو للرئيسة أو لمنطقتين، ولايتين أو إقليمين التوجه للمحكمة الدستورية التي تبت خلال مدة زمنية محددة بدستورية المشروع. يمكن للمناطق، أي الولايات أو الأقاليم والبلديات وغيرها من الجهات الحكومية الفاعلة، وكذلك للأشخاص الطبيعيين والاعتباريين الذين يدعون بوجود خرق للدستور، التوجه للمحكمة الدستورية وتقديم شكوى بذلك.
يمكن أن تكون هذه الشكوى موجهة ضد أي إجراء أو تقصير حكومي. تبطل المحكمة الدستورية القوانين والقرارات التي تخرق الدستور. تتأكد المحكمة الدستورية في حال سريان حالة الطوارئ من الالتزام بقانون الطوارئ. تتخذ المحكمة الدستورية قراراتها بسرعة. يتم إجراء فحص مبدئي للتأكد من معالجة الدعاوى المستعجلة بالسرعة الضرورية ورفض الدعاوى التي تعد غير صالحة. عندما تقوم المحاكم الأقل درجة بإطالة إجراءات الدعوى بطريقة غير منطقية، يمكن لصاحب الشكوى حينئذ التوجه مباشرة للمحكمة الدستورية. تتمتع المحكمة الدستورية باستقلالية بشرية ومؤسساتية، ولديها إمكانيات مالية تمكنها من العمل بصورة فعالة. إضافات أخرى تمت في مايو ويوليو عام 2018 في بوخارست، حيث تم تضمين ما يسمى بمبادئ الخلود للمرة الأولى. يجب عدم تقييد أو إلغاء المبادئ الدستورية التالية: الديمقراطية وسيادة القانون وحقوق الإنسان وحقوق الجماعات الإثنية والدينية والطائفية واللغوية ودولة الرفاه والدولة. وبهذا رحب العديد من المشاركين بالنقاط البالغ عددها 33. النقاط التي تم التوصل إليها تشكل حجر الزاوية في الدستور السوري والتشريع لجميع السوريين. يمكن استخدامها لإقامة قيم ديمقراطية وخلق بيئة ديمقراطية تحترم فيها حقوق جميع المكونات السورية. شارك الأساتذة وشرحوا الكثير عن التجارب الأوروبية والدولية. هذه فرصة حقيقية للاستفادة من تجارب الدول الأخرى وإيجاد أفضل الحلول لسوريا. كل هذا أساس ضروري وهام لمستقبل سوريا. نأمل من خلال سوريا الجديدة التي يتوقف فيها الحرب ومن خلال الدستور الجديد الذي نأمل أن يكون منصفا وعادلا لجميع المكونات. نأمل أن يعود الكثير من أبناء سوريا المهاجرين ويساهموا في بنائها، لكن هذا لا يمكن أن يتحقق إذا لم يضمن هذا الدستور جميع الحقوق التي نصت عليها مواثيق شرعة حقوق الإنسان والمواثيق الدولية الخاصة بحقوق المواطنة والحقوق السياسية والاجتماعية والثقافية وأيضا حقوق الأقليات. من هنا نحن لا نختزل مسألة حقوق الإنسان في حق المواطنة فقط، وإنما نرى أن من الضروري أن يراعى في دستور سوريا المستقبل حقوق المواطنة وحقوق الجماعات بالتوازي مع بعضها البعض. يعني أنا كأقلية ضمن أقلية كان عندي هي الفرصة أنه اليوم فكر بصوت عالي وأحكي بصوت عالي، وأنا بدد هالمخاوف اللي موجودة عندي بالنسبة لي وبالنسبة لغيري، يعني بشكل بطريقة أنه نحن والمكونات الأخرى نتناقش بكل التفاصيل الصغيرة والكبيرة اللي ممكن تكون إشكالية لنا بالمستقبل. نحن ما عم نأسس للمرحلة اللي موجودين نحن فيها، نحن عم نأسس لأجيال قادمة والحياة عم تتطور، ولأحفادنا ولأحفاد أحفادنا بأنه يعيشوا يكون في عندهم فرصة يعيشوا مع باقي المكونات بسلام وبأمان ويأسسوا لمرحلة ديمقراطية، لأنه الديمقراطية هو سلوك وليس هو وصفة إنه تجي بيوم أو بكبسة زر. هي عبارة عن عملية طويلة الأمان، ونحن عم نحاول نأسس لهي العملية يكون إنه أطفالنا يتمتعوا بالسلام وينعكس هذا السلام على العالم كله. نحن دعاة سلام وبدنا هذا الشيء يصير، وحتى أولادنا يكون عندهم هي الفرصة هن يتمتعوا بهالتنوع اللي موجود ضمن هذا المجتمع، ونحن محظوظين بهذا التنوع، ولكن ما اجتنا الفرصة انه نحن نقدر نرجي هذا الوجه الايجابي من هذا التنوع. في غضون ذلك كان فهرس المبادئ واسع النطاق لدرجة أن المشاركين في ورشة العمل اقترحوا نقل المبادئ إلى مسودة الدستور. حدث هذا في صيف عام 2018. تتميز المسودة بجانبين على وجه الخصوص. أولا، أن هذه السلطة لا يتم تقاسمها فقط على المستوى الأفقي، أي بين المستوى القضائي والتنفيذي والتشريعي،
ولكن أيضا على المستوى العمودي، أي بين المركز والمناطق والبلديات. ثانيا، القائمة الواسعة النطاق لحقوق الإنسان والحقوق المدنية لافتة للنظر. كل من هاتين الخاصتين تنبعان من التاريخ الخاص لسوريا. أحد الأسباب الرئيسية للأزمة الحالية هو تركز السلطة في أيدي عدد قليل من الناس، وقد أدى ذلك إلى إساءة استخدام السلطة والفساد، وأخيرا إلى انتهاك جسيم لحقوق الإنسان والحقوق المدنية. الهدف من مشروع مسودة الدستور هو إنشاء سوريا تتعلم من تاريخها، أي إنشاء هياكل تساعد على منع وقوع كارثة مثل الكارثة الحالية في المستقبل. تمت مناقشة مشروع مسودة الدستور لأول مرة في برلين في سبتمبر، وفي أثينا في ديسمبر من عام 2018. كما استهلت ورشة العمل في أثينا المرحلة الثالثة من المشروع، بعد أن ناقش ممثلو مجموعات الأقليات مع بعضهم البعض لمدة عام ونصف تقريبا. تم فتح باب المناقشات مرة أخرى لممثلي جميع المكونات السورية. لقد كانت خطوة مهمة للغاية لإعادة فتح المناقشات لأفراد جميع المكونات. نحن لا نريد أن نكتب مسودة دستور للكرد والآشوريين أو التركمان، بل لجميع السوريين. بالطبع لم يكن من السهل دائما دمج مشاركين جدد تماما في النقاش. كان يجب إجراء المناقشات من جديد، ويجب نقل المعرفة الأساسية من جديد، لكن الأمر كان يستحق كل هذا العناء. كانت هناك العديد من الاقتراحات الجديدة والهامة، بما في ذلك فكرة إضافة تعليق على مشروع الدستور الذي يشرح كيفية ظهور بعض المبادئ أو الفقرات، وما هي الآراء المختلفة الموجودة. أدت الاستعدادات لعقد لجنة دستورية من قبل الأمم المتحدة إلى تركيز جديد على دعوة المشاركين في ورشة العمل. اعتبارا من ديسمبر عام 2018 تمت دعوة الأعضاء المحتملين بشكل أساسي في اللجنة الدستورية المستقبلية، والتي يجب أن يتكون ثلثها من الأشخاص الذين ينتمون إلى المعارضة، وثلث آخر من ممثلي المجتمع المدني الذين ستختارهم الأمم المتحدة، وثلث آخر من ممثلي النظام السوري. إلى أن اجتمعت اللجنة الدستورية لأول مرة نهاية عام 2019، وعقدت 4 ورشات عمل في كل من أثينا ومالطا وسراييفو، شارك فيها أعضاء محتملون من مجموعة المعارضة ومجموعة المجتمع المدني. على الرغم من أن العديد من المناقشات كانت مثيرة للجدل، وافق المشاركون على أنه من المهم كسر المحظورات والدخول في مناقشة مفتوحة ومثمرة. مناقشة جيدة جدا، كانت تبادل الأفكار رائع، أغنت يعني أعطتنا مزيد من الرؤية والوضوح لبعض القضايا التي تحتاج إلى اهتمام خاص، وخاصة موضوع تمثيل الأقليات السورية في الحياة السياسية القادمة وحفظ حقها في المشاركة. هذا موضوع مهم ونحمله على عاتقنا. بتمنى الورشات القادمة نشارك فيها، نوصل لدستور يتطلع له كل السوريين والسوريات، ويجدوا أنه مهما كانت مكوناتهم القومية والمذهبية والدينية ممثلة فيه، ويجدون دولة مواطنة فيه. فيكتب لهذا العمل والمشروع ككل أنه رد على من يقول أننا نستطيع أن نقدم دستور جاهز للسوريين. هو جواب أنه لا، السوريين والسوريات بيستطيعوا يقدموا تصور لدستور قادم للبلاد. على وجه الخصوص، جو النقاش المفتوح الذي مكن كل المعنيين من التعبير عن مخاوفهم وتحفظاتهم تم تقييمه بشكل إيجابي من قبل الكثير من الجهات. سمح الجو في ورشات العمل بإجراء مناقشات واقعية، وأدت مرارا وتكرارا إلى إشراك المشاركين في تعديل الآراء الحالية والتقارب من بعضهم البعض. Really, I think the biggest advantage of this particular workshop
أعتقد أن أكبر فائدة من هذه الورشة بالذات كانت المناقشات نفسها. المشرفون يستطيعون إجراء محادثة مفتوحة وتزويدنا بمعلومات أساسية عن مختلف البلدان، لكنني أعتقد أن أهم شيء كان التعرف على الآراء المختلفة للسوريين الآخرين الذين لديهم خلفيات مختلفة تماما عن تلك التي تخصني. لماذا تؤمن بالأشياء التي تؤمن بها؟ الأمر يعطيني مساحة لتغيير رأيي. كان بإمكاني المجيء إلى هنا مع فكرة مسبقة عن شيء ما والاستماع حقا إلى شخص آخر، ومن ثم إدراك هذا شيء لم يحدث لي قط، أو أرى فوائد القيام بذلك بهذه الطريقة بدلا من تلك. أعتقد أن أهم قيمة مضافة لورشة العمل هذه هي منح السوريين مكانا آمنا للمحادثات. كان الجو مثمرا للغاية، بحيث اضطر العديد من المشاركين إلى تغيير رأيهم من وقت لآخر على مدار ورشات العمل المختلفة على مدار العامين، مما يعني أنها كانت بالفعل مناقشات واقعية. ربما كانوا قد دخلوا بشجاعة أيديولوجية بشكل قوي مثل القومية العربية، وبعد ذلك ربما اقتنعوا بأن الفيدرالية ليست بالضرورة أن تعني السلبيات وتفكك الدولة، بل على العكس من ذلك قد توفر فرصا للحكم الرشيد وإدراج الأقليات. لذلك وجدت كل هذه المناقشات مفيدة للغاية، واستمريت في نقل نتائجها إلى زملائي في جنيف. هذه المناقشات تشكل الأساس لبناء الثقة من خلال المشاركة بشكل مباشر منذ البداية. أرى أن ورشات العمل هذه تقربنا أكثر من بعضنا البعض، نناقش وجهات نظرنا مع بعضنا البعض ونشرح ماهية فكرتنا عن مستقبل سوريا، وكيف يمكن ضمان حقوق جميع الأديان والجماعات العرقية، وكيف يمكن تبديد المخاوف التي تطورت لدى جميع الجماعات. كل مجموعة لديها مخاوف، والتي هي أيضا حقها المشروع. أعتقد أنه يمكن حل هذه المخاوف من خلال التقارب والحوار، ويمكن إنشاء تلك الثقة. إذا كانت هناك ثقة فهناك أيضا مساحة لتوحيد وجهات النظر المتعارضة والبناء عليها. حقيقة أن الأنظمة الفيدرالية كان ينظر إليها في البداية من قبل الكثيرين على أنها شيء سلبي، كانت ترجع أيضا إلى حقيقة أن العراق بشكل خاص هو من شكل وجهة نظر الكثير من السوريين حول الفيدرالية. أنا أدير وأشرف على ورشات العمل منذ عام 2016. جميع المشاركين تقريبا يتحدثون عن العراق كدولة فاشلة، وعن مشكلة الانفصال كنتيجة سلبية للفيدرالية عندما يتحدثون عنها. في رأيي كلاهما خطأ. أولا، العراق مثال سيء للغاية عن الفيدرالية. بالإضافة إلى الدولة المركزية، هناك منطقة واحدة فقط في العراق، وهي المنطقة الكردية. لا توجد غرفة ثانية، ولا توجد محكمة دستورية لفترة طويلة يمكن أن تتوسط إذا كانت هناك صعوبات بين المركز والمنطقة الكردية. حتى الآن لم يتم التصديق على القانون الذي تم على أساسه إنشاء محكمة دستورية، ومع ذلك فإن هاتين المؤسستين، البرلمان المكون من مجلسين والمحكمة الدستورية، ضروريتان للنظام الفيدرالي. إذا لم تكن موجودة بالكاد يمكن التحدث عن الفيدرالية. في هذا الصدد لا يمكن إلقاء اللوم في فشل العراق كدولة ككل على الفيدرالية. السبب الثاني فيما يتعلق بمشكلة الانفصال لا أساس له من الصحة. في الواقع لم يكن هناك أي انفصال في الولايات الفيدرالية في الماضي. معظم الانقسامات الإقليمية وقعت في دول منظمة مركزيا. Die meisten Gebietstrennungen fanden in zentralistisch organisierten Staaten statt.
كل هذا لا يعني أن المشاركين في ورشة العمل قد وافقوا بالفعل على مشروع مسودة دستور نهائي. لا تزال هناك حاجة للمناقشة، خاصة فيما يتعلق برسم الحدود بين المناطق وحصص للأقليات العرقية والدينية واللغوية. يرى الكثيرون لبنان مثالا سلبيا، ولكن أيضا لا تزال هناك مواقف مختلفة بشأن مسألة شكل اللامركزية الذي سيكون الأنسب لسوريا. القول أن المواطنة المتساوية تكفي بعتقد هو في انتقاص من حقوق الجماعات القومية، والقول بالمقابل أنه لهذه الجماعات حقوق أكثر من سواها ضمن الجيوبوليتيك السوري والإقليمي، أعتقد أنه كمان في مبالغة. علينا أن نتعلم أن نعيش كمواطنين على قدم المساواة مع حفظ الحقوق الخاصة بكل مجموعة على حدة. حول الحدود أو توزيع المناطق الإدارية حاليا في سوريا، أعتقد أن ذلك يحتاج إلى مراجعة عميقة من وجهتين نظر. وجهة النظر الأولى هو تحقيق فعلي للامركزية الإدارية، وذلك على أسس جغرافية، بحيث يكون هناك تطبيق وتفعيل لعمليات الإدارة المحلية لممارسة ديمقراطية على كافة المناطق السورية، وأيضا لتحقيق التنمية بكافة هذه المناطق. من هذا المنطلق لا تعتبر التقسيمات الإدارية الحالية قابلة للتجاوب أو قابلة لتحقيق هذه الأهداف، بالإضافة لأنه كان هناك فترة صراع طويلة الأمد 10 سنوات تقريبا، وكان هناك أيضا تغيير ديموغرافي في عدة مناطق، وكان هناك تهجير قسري. كل هذه الأمور تدفع نحو ضرورة وضع رؤية جديدة للتقسيم الإداري في مستقبل سوريا، والتي نعتقد بتيارنا السياسي أنها الأفضل أن تكون عبارة عن لامركزية جغرافية. في الوقت نفسه يجب التأكيد على أنه تم الحفاظ على الأفكار الرئيسية التي تم تقديمها بالفعل في ورقة اسطنبول الثانية. ورقة سراييفو الصادرة في أكتوبر عام 2019 تنص أيضا على برلمان من مجلسين، وتصف الحاجة إلى التخلي عن المحافظات القائمة لصالح مناطق جديدة. يتألف البرلمان السوري من مجلسين: المجلس الأول مجلس الشعب، والمجلس الثاني مجلس المناطق أو مجلس المحافظات. تعاد هيكلية المحافظات 14 الحالية وترسم كمحافظات أو مناطق جديدة كخطوة أولى وعلى وجه السرعة، ليصبح تشكيل المجلس الثاني ممكنا. لذلك لا ينبغي فهم مسودة الدستور الحالية على أنها نتيجة نهائية، بل كمصدر أو مقلع يمكن أن تخدم أعضاء اللجنة الدستورية في المفاوضات المقبلة بجنيف، والتي يمكنهم الاستفادة منها. سيستمر مشروع دستور واحد لجميع السوريين في عام 2020 بتمويل مشترك بين وزارة الخارجية الألمانية والاتحاد الأوروبي عبر مبادرة السلام السورية SPI، ويبقى الهدف هو دعم السوريين من المعارضة ومجموعة المجتمع المدني الذين تم تعيينهم في اللجنة الدستورية. انتهى حاليا العمل الملموس على مسودة الدستور، وسيتم ربط المناقشات بشكل أوثق بالعملية في جنيف والاجتماعات التي تجري هناك. بالإضافة إلى ذلك سيتم تناول موضوع اللامركزية الموسعة في ورشة العمل الأولى في مارس عام 2020، والسبب في ذلك هو الإشارة الإيجابية لهذا المفهوم من قبل العديد من المشاركين. سيتعين استكشافها حيث توجد تداخلات وانحرافات عن مشروع الدستور الحالي. في الوقت نفسه من المهم الاستمرار في الحفاظ على كل من طريقة العمل الفعالة والجو الجيد الذي تشكلت به ورشات العمل في السنوات الأخيرة. الفارق بين ورشات العمل الأخرى أو بالأحرى مع ورشات العمل الأخرى هو العمل على أشياء عملية، يعني وجود إنجاز، وجود الاطلاع على شيء مكتوب، وهذا أمر مهم، وليست يعني رؤى ضبابية، وإنما رؤية واضحة. حتى لو كنت أنا شخصيا أختلف بجدواها أو إمكانية تطبيقها أو أن تكون قابلة للحياة بالمستقبل، لكن من المفيد الاطلاع عليها. فبالتالي وجود أمور عملية، مناقشات عملية حول اختلافات وجهات النظر، هذا أمر ضروري وصحي ومهم جدا. لذلك أعتقد أن هذه ورشة العمل الحالية يعني بالنسبة لي كانت إضافة هامة. Ich habe den Workshop mehr als 2 Jahre verfolgt.
لقد كنت أتابع ورش العمل هذه لأكثر من عامين. مرارا وتكرارا تمكنت من المشاركة في مناقشات مهمة تساعدنا بشكل طبيعي على المضي قدما في جنيف. تم اختيار المشاركين بشكل مستهدف بحيث يمكنهم فيما بعد تقديم هذه المناقشة إلى لجنة دستورية سورية، إلى أن يتم تشكيل لجنة في عملية جنيف. تراوحت المناقشات بين مسائل الهوية ومسائل اللامركزية وأسئلة حول كيفية تعامل الدولة مع الأقليات وكيف ينبغي أن تسمى الدولة. كنت آمل دائما أن تتم كل هذه المناقشات المثمرة التي استمعت إليها مطولا في يوم من الأيام في جنيف بنفس الشكل وبنفس الجدية وبنفس المشاركين، بالطبع مع آخرين أيضا ومع اللجنة الدستورية بأكملها. نأمل أن يساعد ذلك في إنشاء سوريا ديمقراطية لا مركزية بهيكل سياسي ينصف سوريا وشعبها. لسوريا ميزاتها الخاصة مثل ما تتمتع كل دولة بميزاتها الخاصة، سواء كانت ثقافية أو سياسية أو اقتصادية أو جغرافية. أيا كانت التجارب الناجحة والجيدة للبلدان الأخرى، فأنا أعتقد أن سوريا عليها أن تصنع تجاربها الخاصة. إنها عملية طويلة وصعبة للغاية، لكن ورش العمل هذه وخاصة ورشة العمل الحالية تساعدنا كثيرا على تطوير أفكار جديدة مع الخبراء والمشاركين. نأمل في مواصلة الحوار والعمل على هذه الأفكار.